السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة فاطمة الوجدية. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال. جيهان اللي تعرضت لواحد الهجوم كبير من المتابعين ديالها، انا نخليكم مع الفيديو وتسمعوا شنو هو السبب. وقبل ما ندخلوا في التفاصيل ما تنسوليش like و partage واشتراك فضلا منكم وليس امرا باش يوصلكم كل جديد. وشكرا على الدعم ديالكم وشكرا على التعاليق الزوينة ديالكم، وتنقول لكم مرحبا والف مرحبا. هذه القناة قناتكم قبل ما تكون القناة ديالي. انا نخليكم على فيديو ديال جيهان. ما عرفت نقول الا جاني ضحك كنقرا quelques commentaires من غير هاد النوع الناس المرض هادو، bien sûr كنبلوكيهم sur place، انا ما عندي ما ندير بهم. ولكن واحد النوع واحد اخر يلاه بان هاد العام، يلا بان هاد العام. حياتي كاملة وانا كنقول سنة سعيده، حيت هي سنة سعيده، زعما هي راه عام جديد، سنة 2020 ندخل 2023، العالم في المغرب وكلشي كيقول 2022. ملي كنمشيو نخلصوا l'assurance كنخلصوا 2022، 2023 ما يخلصوش في l'assurance 1444. Donc كنفرحوا، donc معترف بالسنة الميلادية déjà في البلاد ديالنا اللي حنا عايشين فيها. واحد ال débat مفاجئ ما عمرني زعما فكرت فيه، حيت راه هادي عام جديد، راه ماشي 25 في الشهر، راه كاين الناس اللي مخلطين هذاك الشيء مع هذا الشيء، راه عام جديد الناس. وبالنسبة للناس اللي عندهم مشكل انني قلت لكم سنة سعيدة 2023 على اساس انني ما خاصنيش نعترف بالتاريخ الميلادي، ما نشدش به الحساب، خاصكم تحتجوا على بزاف الحوايج في البلاد، لانكم في البطاقة الوطنية ديالكم كتبان لكم مسجله بتاريخ ميلادي، كتبان لكم 1900، كتبان لكم 1400 وكذا. تشوفوا ما هادشي الله يرضي عليكم. في المدرسة وحنا كنكبروا كنكتبوا تاريخ ميلادي موافق لتاريخ جديد، كتشدوا بهم الحساب، كدور 2023 ديروا راسنا اهداف جداد، كدور 1444 ديروا راسنا اهداف جداد، تفرحوا ما تفرحوا داكشي كيتعلق بكم. سنة سعيدة سنة تعيسه، هذاك اختيار. انا بعدا عندي سنة سعيدة، الله يدوم علينا فرحه. انا بعدا ماشي عدوة الفرحة، انا عزيز عليا نفرح وعائلتي كذلك. كنتجمعوا كنودعوا عام ونستقبلوا عام، كنتجمعوا في العائلة الكبير والصغير ونفرحوا. هادشي ما عنده علاقة لا بالمعتقدات ولا بالجانب الديني. الله يهديكم، الله يهديكم. والله الا tellement ضحكنا هادشي، انا موش نطلعوا نهضر بحال هكا زعما ونبقى نناقش، ولكن مزيان النقاش ديال مرة مرة. ما علينا، سنة سعيدة 2023 ان شاء الله باش ما تمنيتو دخل عليكم. هذا راه ماشي عيد، هذا راه عام جديد، عام جديد، جديد هادشي والله الا جديد. العام اللي فات قلت لكم 2022 سنة سعيدة ما كتبوا والو، وقال 2023 اللي ولا فيه المشكل، ولكن ماشي مشكل، سنة سعيدة quand même. وفي العام الجديد اللي يجري نعاود نطلع ونقول لكم سنة سعيدة واطيب المتمنيات، وان شاء الله باش ما تمنيتو يا ربي، والله يدومها علينا فرحه. وهادشي كاين، ان شاء الله.